السلام عليكم. كتسمعوني مزيان ياك؟ سي بون. كنسمعوك مزيان السي. اوكي، افون اتوندر لي زوطخ ياك يجيو ونبداو ان شاء الله تعالى.
Salam alaikum. On commence, Inch'Allah. Alors, pour commencer, le module Soft Skills. كنا بديناه في حصة حضورية en présentiel. Pour un rappel, les تذكير, قلنا on a la communication interpersonnelle هي التواصل بين الأشخاص. C'est bon? وكنا قلنا عندنا les attitudes et valeurs au travail هما شنو هندوك السلوكيات اوكي اللي كنديرو في لو طرافاي ديالنا، كيفاش نقدروا نتعايشوا مع الاخر اوكي، كيفاش نقدروا نولفوا لروسنا الانضباط واحترام الوقت، لا بونكتواليتي. كنشوفوا encore l'efficacité relationnelle dans le milieu du travail، يعني كيفاش كنقوي من العلاقات المهنية مع الناس اللي معايا في الخدمة، وخصوصا أنه ما كيكونش عندي معهم لا ميم هيرارشي، يعني ما عنديش معهم نفس المستوى المهني. يقدروا يكونوا شي وحدين اللي انا شاف عليهم، ويقدروا يكونوا شي وحدين اللي بحالهم في الكغاد، ويقدروا يكونوا شي وحدين اللي هما اللي دي شاف عليا. طبيعة الحال في التعامل ديالي مع هاد الأصناف الثلاثة غادي يكون مختلف. قلنا عندنا لا جيستيون دو ستريس اي كاباسيتي دادابتاسيون. إلا سامعيني مزيان نقولوها ليا باش ما نبقاش كندوي غير بوحدي. نعوك مزيان. الصوت واضح مزيان الحمد لله. قلنا la gestion du stress يعني en arabe on peut dire هي إدارة القلق. إدارة القلق ça veut dire هي تدبير وتسيير هذيك المشاعر السلبية اللي كتكون عندنا. وكنت قلت لكم سابقا حضوريا راه ما كاينش غير القلق، وإنما كاين هو وكاين الخوف وكاين الارتباك. القلق والخوف والارتباك اوكي، هذه كلها مشاعر سلبية يجب التحكم فيها. من جهة أخرى la compétence psychosociale لو ستيل فيستيمونتير، وكنا قلنا المقصود به وهو اللباس اللي كنلبس. سي بون. من بعد قلنا لا كورتوازي اي لا بوليتيس هي اللباقة والأدب. وعاد كنقولو لا بروتيكسيون دو طونفيرونمون اللي هي حماية البيئة. هاد لي سيكونس هادو فيهم اللي غيدوزو في السنة الأولى، وفيهم اللي غيدوزو في السنة الثانية. يعني بالنسبة لكم إن شاء الله هاد عند لا كومونيكاسيون انتربيرسونيل و لي زاتيتود اي فالور او طرافاي
هادو هما اللي غنحاولو نشوفوهم في هاد السنة الأولى. سي بون، وغيبقى ليكم هاد الثلاثة الآخرين حتى العام المجي إن شاء الله تعالى. الوغ حضوريا كنا بدينا في لا كومونيكاسيون انتر بيرسونيل، وشفنا لي تيب دو بيرسوناليتي اللي كاينين عندنا. اوكي، ممكن لكم انه تحضروا ورقة وستيلو ولا دفتر، الريجستر ديالكم باش تقروا تاخذوا المعلومات المهمة اللي غادي نقولوها ان شاء الله تعالى. وجدوا الورقات والستيلو قدامكم، واللي عنده الريجستر حسن ولا الدفتر ديال الدرس باش نكتبو ان شاء الله تعالى هاداك الشيء اللي خاصو يتكتب. اوكي، عندنا هنا la communication est à la base de toute vie en société. التواصل هو القاعدة الأساسية ديال الحياة المجتمعية. Elle est une caractéristique de l'être humain. هي واحد الميزة يتميز بها الإنسان. Le verbe communiquer ne signifie pas seulement transmettre. يعني الفعل ديال تواصل يتواصل لا يعني فقط هو أن نرسل معلومات معينة، بل son origine latine nous apprend qu'il signifie être en relation avec. إذا مشينا للتعريف اللاتيني ديال لو فيرب كومونيكي كنلقاو أنه كيعني أن أكون على علاقة مع الآخر. هذا هو لو فيرب كومونيكي، وداكشي اللي كنا حنا درنا في التعريف ديالنا. Nous l'utilisons aussi dans le sens de mettre en commun, échanger, partager. Alors, communiquer, أشنا هو؟ C'est donc être reçu et recevoir. هي الآخر يستقبل من عندي وأنا كنستقبل من عنده. لذلك كنا قلنا راه لا كومونيكاسيون هي هي كيف ما عرفناها اون عرب ديجا، يعني كلمة التواصل كنا قلنا أنها على وزن تفاعل. تواصل أي تفاعل. فاش كنقولوا بحال هكذا فراه التفاعل يكون بين شيئين، يعني هذا هو التواصل. يعني تفاعل أنه الشيء الأول أو الشخص الأول يؤثر على الشخص الثاني، والشخص الثاني يؤثر على الشخص الأول. هذا هو التواصل. يعني تنطلق الرسالة من عندي المرسل ياك، وتصل إلى مرسل إليه، ولا ينتهي هنا، بل يحاول هذا بل يحاول هذا المرسل إليه أن يقوم بإرسال رسالة من طرفه في اتجاه المرسل. هذا هو سميتو
حاولوا عفاكم باش غادي نحاول نصيفط لكم هادشي في لو جروب باش تنقلوه ان شاء الله تعالى في لابارتي مخصصة لصافت. الوغ نكملو. Il nous est impossible de ne pas communiquer. يعني كي الكودي راه مستحيل أنه الإنسان ما يتواصلش. التواصل راه ضروري خاصو يكون. ما يمكنش الإنسان ما كيتواصلش مع الناس ولا ما كيتواصلش مع العالم الخارجي ديالو. impossible. C'est bon. On peut décider de ne pas parler. يعني يقدر الواحد ياخذ القرار انه ما يهضرش كاع، ما يدويش معاك. ولكن هذا الرفض انه ما يدويش معاك في حد ذاته تواصل. مي سيت ديسيزيون كومونيك كيلكو شوز. يعني هذا القرار اللي خدا راه كيوصل لك واحد الرساله انه اما مقلق منك، اما خايف منك. تسمحوا لي غير واحد الدقيقه، بقاو معايا. ودي كيف ما قلنا ان رجعوا فين قلنا ما يمكنش لنا ما نتواصلوش. سي بون. واخا شي واحد ياخذ القرار انه ما يدويش معاك مثلا، ياك هاد لا ديسيزيون كومونيك كيلكو شوز. يعني هاد القرار اللي خدا هو واخا هو ما كيدويش معاك، ولكن راه كيوصل لك فكره. مادام انه كيوصل لك فكره يعني راه تواصل معك. هذا هو التواصل. ماشي بالضروره خاصو يهضر. يعني الفكره يا اما انه مثلا الي اون كولير، يعني كاين واحد الغضب، او كاين واحد لابير خوف، او لا الاحساس بالذل اللي هو لا كولبابيليتي، ولا غياب الثقه، مونك دو كونفيونس الى اخره. يعني كيوصل لك واحد الفكره معينه. من جهه اخرى لي زيكسبرسيون دو نوتر فيزاج، يعني الملامح اللي كنديرو بالوجه ديالنا، نوتر زاتيتود السلوك ديالنا، نو جيست الحركات ديالنا، نوتر بوستور يعني الطريقه باش واقفين وهذا، نو كومبورتمون التصرفات ديالنا، et notre façon de nous habiller parle à notre place. والطريقة ديال اللباس ديالنا parle à notre place. يعني هاد المسائل كلهم كيدويو بلاصتك. يعني الحركات ديال الملامح عفوا ديال الوجه هما لي زيكسبرسيون دي notre attitude يعني السلوك ديالنا، التصرفات ديالنا، الوقفة ديالنا، الحركات والسكنات ديالنا، طريقة اللباس. هاد الأشياء تعبر
للآخر على واحد الأفكار معينة على هذا وهذا الشيء كله داخل في التواصل. نكمل. La communication est unique et irréversible. هذه اللي خصنا نفهموها مزيان. La communication est irréversible. ما هو المقصود بكلمة irréversible؟ اوكي، عندنا داك الخيط ديال اللاستيك مثلا باغ اكزومبل، إلا شديتيه وجبدتيه ممكن تعاود نطلقو وغادي يرجع كيف ما كان. يعني ديك العملية أنه مددتيه هي عملية قابلة للعكس، تقدر تعكسها وتحصل على نتيجة مغايرة ممكن. ولكن مثلا إلا شديتي باغ اكزومبل شي بوديزة فيها واحد الغاز معين وطلقتي هذاك الغاز، راه صافي، راه مشى مع الهواء، ميمكنش لينا نعاودو نجمعوه ونردوه عاوتاني لهاديك القنينة، امبوسيبل. وكذلك لا كومونيكاسيون، التواصل فيه هاد القضية أنه اللي مشيت قالت شي حاجة راه قالت. باغ اكزومبل أنني دابا إلا مشيت قلت لكم شي حاجة، واش مثلا غنقدر نمسحها ولا غادي نمحيها؟ صافي تقالت الهضرة، أو اللي قمت بواحد الفعل معين ولا هذا، صافي راه وقع، راه ميمكنش أرجع عاوتاني باللور ولا رجع عاوتاني بالعكس. سو كي يدي يعني داكشي اللي تقال راه تقال. on ne peut l'effacer، ميمكنش نمحيوه. tout au plus on pourra le nuancer ou l'expliquer pour le rendre plus compréhensible. يعني فاش كتقال شي حاجة ميمكنش لينا نمحيوها ولا غادي نحيدوها، راه تقالت وسمعوها الناس. ولكن اللي ممكن الواحد يدير أنه يقدر يدير شي إضافات أخرى معينة، معلومات أخرى تكميلية باش يعاود يفسر هذاك الكلام ديالو باش ما يتفهمش غلط. هذا هو اللي ممكن الواحد فينا أنه يقوم به. لي فورم دو كومونيكاسيون، يعني شنو هما الأشكال ديال لا كومونيكاسيون، التواصل ديالو. Communication verbale, هي s'exprime à travers les mots, c'est-à-dire à travers ce que nous disons. يعني التواصل اللي هو هو الكلام ديالنا حنايا، اوكي، ce que nous disons. عاد كاينه لا communication non verbale, s'exprime à travers nos gestes. non verbale هي اللي كنسموه حنايا لغة الجسد، يعني اللغة الغير منطوقة. s'exprime à travers nos gestes، يعني ممكن نعبروا عليها عن طريق الحركات ديالنا. nos comportements، التصرفات ديالنا. nos expressions، داكشي اللي كنعبروا عليه عن طريق الملامح الوجه ديالنا. notre posture، عن طريق الشكل، هذيك الوقفة اللي كنديرو حنايا، ولا طريقة المشية ولا طريقة الجلوس ولا هذا. La communication interpersonnelle permet l'interaction entre deux personnes. La communication interpersonnelle permet l'interaction اللي هو التفاعل بين جوج ديال الناس. Elle permet d'établir, de maintenir, mais quelquefois de détruire
ou de rétablir les relations humaines. يسمح لنا التواصل باش نخلقوا أو لا نحافظوا أو لا ندمروا أو لا نديروا إعادة إصلاح للعلاقات الإنسانية les relations humaines. هذا هو التواصل. وانتوما إلا فكرتوا فيها شوية راه هادشي اللي كاين. التواصل يا إما نخلق به مثلا جوج الناس ما كيعرفوش بعضياتهم كاع، فاش كيتواصلوا كيبداو كيتعارفوا اوكي شنو هو هذاك هو بناء علاقة إنسانية بينهم. جوج الناس متعارفين اوكي كيبقى واحد فيهم كيسول في الاخر وهذا وكيتواصلوا لكي يحافظان على هذيك العلاقة اللي هي ديجا قائمة. جوج الناس متعارفين او لا ما متعارفينش يقدروا يتواصلوا بواحد الطريقة اللي هي سلبية باش غادي يتخاصموا، يعني هذيك العلاقة الإنسانية اللي بيناتهم تتدمر. سي بون. أو لا الناس كانوا متعارفين وانقطعت العلاقة بيناتهم واحد المدة معينة، ومن بعد تم التواصل بينهما عن طريق الصلح وهذا، وتدخلوا مثلا الناس يعني داروا إعادة بناء هذيك العلاقة اللي كانت بيناتهم سابقا. هنا عندكم واحد نشرحوا بعدا هذه كاع مزيان ياك. عاد ندوزو ليكزارسيس اللي عندكم ياك. باقي سامعيني بعدا مزيان ياك؟ باقي كنسمعو أستاذ مزيان. الحمد لله. La situation de communication La situation de communication La situation de communication au référent correspond au contexte dans lequel s'effectue la communication. Point. هنا كاين واحد الحاجة مهمة جدا اللي خاص باش يكون واحد التواصل، خاص يعني المرسل أو المرسل إليه l'émetteur et le récepteur، المرسل والمستقبل، خاصهم يكونوا رادين ليها البال وفاهمينها مزيان. اش هي لو كونتكست. لو كونتكست هو السياق بالعربية، هو السياق. نعطيكم مثال. مثلا نتوما بديتو معايا الحصة مع 10 وقلت لكم ودي راه غادي نديروا هاد الحصة هادي خاصة بصافت سكيلز مثلا. وصلت لهاد الوقيته هادي مثلا والتحق واحد اخر وكيحسب ليه راه هو كيحسب ليه هاد الحصة غادي نقراو فيها مثلا لي كاركتيرستيك دي فيكول اوتوموبيل. شنو هو الفرق اللي كاين بينكم وبينه؟ وهو السياق. نتوما منتبهين ليا الدرس هذا على اساس هاد الشيء راه سافت سكيلز، هو منتبه حتى هو وكل شيء،
ولكن كيحسب ليه راه هذاك الشيء عنده العلاقه بلي كاركتيرستيك دي فيكول اوتوموبيل، يعني السياق مختلف. يعني انا كمرسل مثلا، وهو كمستقبل، راه غيوقع واحد المشكل في التواصل، لانه داكشي كله اللي غادي يفهمو في واحد السياق اخر. Il est nécessaire de bien définir la situation de communication pour communiquer efficacement. ضروري خاصنا نحددو بيناتنا انا وياك اللي بغينا نتواصلوا. خاصنا ضروري نحددو انه هادشي اللي كنناقشوه ولا هادشي اللي غادي نناقشوه متعلق بماذا، فاش من حاجه بالضبط. وبزاف الناس كيوقعوا في هاد الخطأ، ياك، اللي هو خطأ اللي في لا كومونيكاسيون يعتبر بخطأ اللي هو كبير جدا، وخطأ اللي هو فادح. Le référent au contexte est défini par l'environnement géographique de la situation de communication. يعني كنشوفو دريس قلنا l'environnement géographique de la situation de communication، يعني كنشوفو المحيط الجغرافي ديال ودريس بريتيل دريس ديزاكتيفي الميكرو ديالك. ابريتيل دريس، واش باغي تقول شي حاجه؟ دريس ابريتيل، واش باغي تقول شي حاجه؟ لا أستاذ، يكمل أنا كنت سامعك. ايوا ديزاكتيفي الميكرو ديالك، راه برزتينا. ديزاكتيفي الميكرو، خليه بحال هكا. ديزاكتيفي راه سمكتينا. راه كان ديزاكتيفي ليك انايا من عندي الميكرو، صافي خليه هكا. انت مالك صاحبي، بقى هكا صافي هكا بدا مزيان. عندك الضجيج بزاف وهذا راه سمكتينا كاع بهذاك الصوت. قلنا le contexte temporel, c'est le moment où la communication se réalise et la place du message dans une séquence d'événements. Le contexte relationnel, la nature de la relation entre les différents acteurs de la communication. Le contexte culturel, le style de vie, les valeurs, les normes. هادو هما كنقولوا السياقات العامة. السياق يعني المكاني، الجغرافيا، السياق الزمني. يعني إلى أنا كندوي على واحد الأشخاص معينين، وحتى نتايا كدوي عليهم. أنا مثلا كندوي عليهم على شي حاجة كاينة اليوم، وأنت كيحسب لك كندوي على شي حاجة واقعة السيمانة الفايتة. يعني انا وياك ما حافظناش على لو ميم كونتكست، هذاك السياق مختلفين فيه انا وياك. اذا لا كومونيكاسيون ديالي انا وياك ما غاديش تكون هي هذيك. عاد كاين لو كونتكست غولاسيونيل اللي فيه هو السياق ديال
العلاقات بين هادوك بين الأطراف ديال التواصل. عاد كاين السياق الثقافي. بطبيعة الحال إلا شدينا باغ إكزومبل واحد مثلا من هنايا من دكالة سي بون، وشدينا واحد من واحد المنطقة أخرى، نقدروا نقولوا مثلا سوس ولا نقدروا هذا. الإشكال اللي كاين أنه السياق الثقافي ديالهم مختلف، يعني كيلاهما كيستعملوا واحد الكلمات معينة. يقدر واحد الكلمة اللي هي عيب عند هذاك الدكالي، هذاك السوسي هو عنده كلمة اللي هي عادية جدا وكتعني واحد الحاجة أخرى، وكيستعملها بزاف في الكلام ديالو. وهذا اللي دكالي ما كيبقى يسمع وكيقول واش هو كيقول، هذا كيخربق وهذا كيخسر في الهضره، كيفعل كيترك. وهذا الشيء كيوقع، وهذا الشيء دابا كيوقع بزاف. بقاو معايا. نعود من جديد. هنا عندنا لاكتيفيتي نيميرو، وعليكم السلام. عندنا l'activité numéro 1, dresser une liste de toutes les activités depuis le début de la journée à la fin de la journée et essayer d'identifier toutes les situations de communication. Répondre à la question, est-ce qu'il y a une situation dans la journée qui n'implique pas la communication? المطلوب اصلا حتى النهار باقي ما دازش اليوم. يعني الا بغيت نسولكم على البارح. دابا السؤال كيقول لك ودي حاول دير لائحه بهذاك الشيء اللي دوزتي نهار كامل، ياك كاع داك الشيء اللي دار ودرتي نهار كامل، وجبد لينا منه هذاك الشيء اللي دوزتيه في النهار اللي لا علاقة له بلا كومونيكاسيون، بالتواصل. هذا هو الفكرة. بطبيعة الحال
إذا رفقتي راه غادي تقول باغ إكزومبل واحد توضا مثلا، توضيتي، هاد لاكسيون ديال الوضوء راه لا علاقة لها بالتواصل. فطرت ما عندهاش علاقة بالتواصل، صليت ما عندهاش علاقة بالتواصل. واخا انه كنقولوا الصلاة راه هي ياك هي واحد السلوك ديال التواصل بين العبد وربه، يعني نقدر نقولوا الصلاة راه تواصل. وغادي تبدا تقول لي تلاقيت مع صاحبي، ها هو التواصل. مشيت انا وصاحبي لهنايا، درنا هادي، لعبنا الكرة، مشينا لهاد البلاصة، تمشينا، هادي هداك الشيء كله داخل في التواصل. سي بون. المهم قبل ما ندوز لشي حاجة أخرى، خاص إن شاء الله تعالى يتكتب هاد الشيء، في الكاي ديالكم إن شاء الله تعالى. Est-ce que vous avez des questions حتى لدابا؟
واستاذ وقينا كنسمع والو. راه أنا اللي طلبت منكم اسكو فوزافي دي كيستيون أو نو، وأنتظر الملاحظات ديالكم. داكشي علاش أنا دابا ساكت. أستاذ بالنسبة لك الشيء اللي قلتي لنا خصنا نكتبو أستاذ تلوح لنا في واتساب. استاذ داكشي اللي غتكتبو غتصيفطي لينا في الجروب ديال الواتساب. لا راه غادي نصيفطو لكم معاه ضروري. غتكتبوه ابري، ماشي دابا. أستاذ داكشي كلشي مفهوم.
هذا الشيء الشيء Est-ce que vous avez des questions الشباب؟ إلا ما كاينش شي سؤال دابا بخصوص هاد الشيء اللي داز ياك سي بون، غادي تمشيو للدفاتر ياك وتنقلوا هذاك الشيء اللي غادي نصيفط لكم دابا في الجروب. الشيء تسمعني وي نعم. استاذ الله صافي يبارك انا واحد واش نعم الله دخلت السيد باقي ما سمعش والو. غتلقى هاد الحصة مسجلة. فين غنلقاه؟ أنا غادي نصيفط لكم اللين. صافي دابا شنو غنقطعو؟ واخا إن شاء الله. نعم مفيد. حنا دابا نخرج صافي دابا أيه ما سمعتكش. أيه نعم الحصة حدا هنا صافي يا لحقاش داخل فيها الدرس وداخل فيها النقاش، ولكن بالي ما كاين لا نقاش لا حتى حاجة من عندكم. راه كونيكسيون متوتره شويه السي. واخا ماشي مشكل. انا غادي نصيفط لكم في الجروب داكشي اللي خاصو يتكتب. سمارش. صافي صافي استاذ. يلا اللهم يسر. امين الله يسهل.